سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على ديكوراما. كنتمنوا تكونوا لاباس عليكم وتكونوا مدوزين النهار مزيان. مرحبا بكم فيما كنتو في المغرب. بالنسبه للناس اللي اول مره غيشوفونا، فحنا كنتواجدوا في مدينه فاس وبالضبط في شونط كورت الرون بوين ديال الدكار. التخصص ديالنا هو التريات ديال النحاس بحال هادو اللي كتشوفوا هنايا، والديكوراسيون ديال الكريستال ولي زاكسيسوار دو طابل. تقدروا تشوفوا هذا الشيء كامل في لاباج فيسبوك ديكوراما اوفيسيال، في انستغرام ديكوراما اوفيسيال، وتقدروا تشوفوا لي فيديو لي لايف في يوتيوب في ديكوراما اوفيسيال. الوغ مرحبا بكم فيما كنتو في المغرب. فيما كنتو في المغرب كتوصلكم الحاجه حتى لعندكم. الا كنتو في مدينه فاس او في مدينه الدار البيضاء فالتوصيل فابور. كنتو في المدن الاخرى في المغرب فثمن ديال التوصيل 49 درهم، او يمكن لكم ديروا معنا خدمه ديكوراما بليس 99 درهم. عندكم عام ديال التوصيل الفابور وغير محدود. ولكن ما تحتاجوش اليوم هادشي كامل، حيت هادشي اللي غنشوفوا اليوم التوصيل ديالو فابور. اليوم غادي نشوفوا غير التريات ديال النحاس. غادي نشوفوا هادي وهادي وهادي. عندنا ثلاثه ديال التريات اليوم غادي نشوفوهم، ثلاثه ديال الاشكال مختلفين. غادي نتعرفوا عليهم اكثر واكثر واكثر. مرحبا بكم سيادنا، مرحبا بكم وليتي. ما تنساوش تبارطاجيو اللايف مع الاصدقاء ديالكم باش يبقاو يشوفوا هاد التريات هادو. هذه الاولى غنبداو فيها، غنشوفوا هذه كبيره ديال الصالون. من بعد غادي نشوفوا جوج تريات اخرين زوينين يصلحوا للصالون يصلحوا للسيجور. المهم فيما درتهم زوينين. هذا هو لافونتاج ديال النحاس الاولاني، هو انه كيصلح لاي بلاصه سواء كانت بلديه سواء روميه. الحاجه الثانيه هو دائما كيبقى زويون، شحال ما داز عليه ديما النحاس عنده لو شارم ديالو، حاجه زويونه. غادي ندوزو مباشره التريه الاولى، ما نطولش عليكم الهضره بزاف. فوالا هي هذه. ديجا شفناها، ولكن الناس بغاو يعاودوا يشوفوها مره اخرى، فحبينا اننا نوريوها لكم. اللي جديد في هذه التريه هذه واللي اول مره غادي نوريه لكم هو ان التريه عامره بالكريستال ابيض، ماشي هذاك العسلي اللي موالفين كنديروا. نمشي حداها باش نوريه لكم. اوكي، هذا هو الابيض. كيكون الكريستال ابيض ورقيق ابيض، وحتى هذا النحاس اللي كيكون هاد لي كروشي هادو نورمالمون كيكونوا صفرين، فهنايا كاينين بيضين باش كيتواتاو مع العماره ديالهم. اوكي سيدنا. بالنسبه للتريا فيها 8 ديال لي لومب ديالها كيكونوا هنايا الفوق. اوكي، حيت هي المهم قريبه للبلافونيير. بالنسبه للناس اللي عندهم السقف هابط، فهاد الشكل هذا كيخدم لهم بزاف. وحتى الناس اللي عندهم السقف طالع حتى هو كيخدم بزاف. عندها ملي كتعلق بلاصه، ملي كتعلق فانتوما كتحكموا في الطول ديالها، يعني شحال تكون بعيده على السقف وشحال تكون قريبه من السقف. التريا كبيره، واللي زوين فيها هو ان العماره ديالها كامله هابطه لتحت، فملي كتعلقوها في الصالون او ملي كتريحوا فكتبان لكم فحال الشمس زوينه. شعل سنه. انا نوريكم اللي زوين فيها هو فاش كتشعل. هي فيها 8 ديال البولات، الضوء كيخرج هنايا كيتصور في السقف بحال دوك الاشعه ديال الشمس تماما. داكشي علاش كنسميوها حنايا شميسه، وانتم بطبيعه الحال سميوها شنو بغيتو. كامله نحاس بطبيعه الحال. كيكونوا فيها جوج انواع ديال لي برونش. هذا الشكل هذا اللي يكونوا فيه 3 ديال الريوس كيكونوا منه 8، وهذا كيكونوا منه 8، يعني المجموع كيكون 16 الواحد. انا نقربهم لكم باش تشوفوا منها. طفيها سما طفيها. هانتوما الضوء ديالها، انا نطفيو الضوء ديالها باش تبان لينا مزيان حيت الليد. هانتوما هنا كيكونوا البولات 8 ديال البولات كيف كتشوفوا. حتى هنا الفوق كيكونوا واحد لي برونش، وهنا هذا هو الشكل الاول ديال الدراع اللي فيها. كتشوفوا الفينيسيون ديال النحاس، الزواقات، كل حاجه كتكون واخده حقها ديال الزواق، كتجي زوينه. وهذا هو الشكل الثاني. من كل واحد في هادو كاينين 8 بواحد الشكل دائري. داكشي علاش كيعطيونا 16 واحد في المجموع. اوكي، وبالنسبه للعماره، الطول ديال العماره هكايا، فانتوما تحكموا فيها. هي دائما كتجي بحال ما هكايا بحال شكل المثلث باش كتجي زوينه. وانتوما بغيتو يزيد طوال فيمكن يطوال، بغيتوه يزيد قصار يمكن يزيد قصار. وعليكم السلام لاله امينه، مرحبا بك لاله. بالنسبه للتوصيل ديال التريات، فيما كنتو في المغرب كتوصلكم فابور. كيكفي انكم تواصلوا معنا في واتساب 096 56 90 90، اولا تكليكيو على اللين اللي غتلقاو الفوق ديال اللايف، ولا لي ايبانغلي في الكومونتير. واخا يسالي اللايف غتلقاو اللايف في لاباج فيسبوك ديكوراما اوفيسيال، وغتلقاو حتى في لاشين يوتيوب ديكوراما اوفيسيال. يا سلام، شكرا سيدي، بارك الله فيك. ماشي ما عرفناش شو راجل، ما عرف شو. المهم شكرا، تبارك الله عليك سيدي. فمرحبا بكم بطبيعه الحال. كيف قلت لكم ما تنساوش تبارطاجيو اللايف مع الاصدقاء ديالكم باش تشوفوا هاد لي ليستر. حنا كاينين في مدينه فاس، ولكن التوصيل للمغرب كامل. الا كنتو في مدينه فاس فالتوصيل ديالها وحتى البرونشمون ديالها كيكون علينا. كنتو في المدن خارج مدينه فاس
فالتوصيل ديالها علينا فيما كنتو التوصيل ديالها فابور. والا بغيتوها حتى ان هاد العماره مثلا يدار لي هذاك اللون الاصلي اللي كنا كنديرو هاد اللون شومبان، فيمكن فانتوما عليكم الا تعزلوا التريه اللي بغيتو، تعزلوا العماره اللي بغيتو، وتعزلوا حتى الطول ديالها اللي بغيتو. الوغ بالنسبه للثمن ديالها على يعني 7500 درهم. بطبيعه الحال وليتوا عارفين لاكاليتي ديال النحاس اللي كتكون، الناس اللي عاد كيشوفوها فكيف كنعرفوا فدائما النحاس كيكحل. النحاس في الطبيعه كيكحل، كيأثر عليه الميديتي باش كيكحل. الوغ بالنسبه لهاد النحاس مخدوم بواحد الطريقه كتخلي ان الميديتي ما تقربش ليك، تخلي ان الرطوبه اللي في الجو او اللي في الدار ما كتقربش ليه هكذا، باش كيبقى محافظ دائما على هذاك اللمعان ديالو. حنا باش كنضمنوا لكم هذا الشيء فكيوصلكم مع التريه ديالكم بطبيعه الحال لا غارونتي ديالها اللي هو 10 سنين. اوكي. بالنسبه للناس اللي على البحر وباغيين يديروا النحاس وخايفين منه، فهذا اللي كتقلبوا عليه انه ما يخسرش لكم. انا واخد تريه من عندكم، انا واخد تريه من انا واخد تريه من عندكم ومازال غنزيد ان شاء الله. مرحبا سيدي، المره الجايه خذ شي حاجه اخرى. نينا الوغ البخي 7500 درهم. بالنسبه لهذه فكيخصها صالون كبير، ما بين 16 حتى ل 20 متر كاري. الوغ يكون عندكم صالون شويه كبير. انا نوريكم اللي معلقه عندنا هنا كيفاش كتبان من التحت. الوغ شوفوا، الا بانت لكم قريب لها شويه ما غتبانش، ولكن كتبان واعره من التحت بزاف بزاف بزاف. الوغ غادي ندوزو نشوفوا التريه الثانيه هي هذه. الوغ هذه سميتها ليونور، هذا اكبر حجم فيها ثلاثه ديال الاحجام. اليوم غادي نشوفوا الكبيره، غدا ان شاء الله غنشوفوا الموين، وبعد غدا غنشوفوا الصغيره اللي بقينا في الحياه. الوغ هذه كيف كتشوفوا ها هو الشكل ديالها، دايره بحال سميتو بحال الطبسيل، بحال القصريه، بحال الطاجين. المهم دايره كنقلب على شي حاجه باش نشبهها دايره. بحال الوغ سيركل هي دايره يكونوا فيها جوج دورات، هذه الاولى كبيره والثانيه كتكون صغر منها. القطر ديالها الديامتر ديالها 50 سنتيم. هذه حتى هي اللي زوين فيها هو تصلح لكم الصالون. الا عندكم صالون مربع تصلح لكم السيجور، شي سيجور شويه كبير ما يكونش صغير، وتصلح الدخله ديال الدار الا كانت كبيره. نوريكم البولات ديالها فين كيكونوا فيها 4 ديال البولات، ها هما دايرين بحال زائد. هذا الساق ديالها الوسطاني، شوف كيفاش كيكون منقوش هم كاملين. وكنقلب لاله لطيفه على شي حاجه اللي كتشبه لها دايره. وهنا هاد السماطي اللي كتكون معلقه بهم حتى هما كيقلبوا. وباش غنشبهها يلا شنو هي الحاجه الدايره. الطاجين راه كيجي عندك فوق الطابله. اوكي سيادنا، شفتوا هنايا الشكل ديال العماره كيفاش داير ياك، معمرينها بهذا اللون شومبان وقصيره واحد شويه. ونفس التريه ها هي معمرينها بالبيض باش نجي من هنا باش تبان لكم. فوالا نفس التريه معمرينها بالبيض وطويل. الوغ هذا اللي بالحداها اللي هي راه قصير، وهذا هنا طويل. كيف كنقول لكم فانتوما كيبقى لكم الاختيار كيفاش تعمروها الشكل والطول. شكرا لك. شكرا لك لاله فاتي. مصطفى فين عندكم المحل؟ المحل عندنا في مدينه فاس، ولكن التوصيل في المغرب كامل، والترياج كيوصلكم فابور المغرب كامل. ولكن واحد القضيه فاش كنقولوا فابور فالثمن ديال التوصيل نهائيا ما داخلش فيهم. لي زارتيكل الاخرين كاملين كيوصلوا ب 49 درهم. التريات فكيوصلكم فابور. وهنايا شوفوا الشكل ديال العماره. الوغ كيهبطوا واحد جوج ديال لي كولي ديال العقيق وكيتلاقاو في واحد العماره بحال ما هكايا، شفتوا. الوغ في الجهه الاخرى كيهبطوا النيشان، هما ما كيتلاقاو مع حتى شي حاجه. الوغ بغيتو هاد الديزاين وبغيتو هاد الديزاين الاخر، حتى هاد الديزاين لا بغيتوه بهاد اللون ولا بهاد اللون، المهم نتوما كيبقى لكم الاختيار الكامل باش تشوفوا الحاجه اللي بغيتو بالشكل اللي بغيتو. الوغ الثمن ديالهم فحال 3200 درهم. كيف قلت لكم فيها كبيره فيها 50 سنتيم. غدا ان شاء الله غادي نشوفوا الموين ديالها ونشوفوا حتى الصغيره ديالها. الناس اللي كتعرف تشبه بحال التاج، بحال التاج. برافو عليك لاله امينه، بحال التاج ترى. هادشي طاجين، ترى في الطاجين انت صاحبي بحال التاج. بارك الله عليك لاله امينه غزاله. شكرا لك لاله لطيفه، بارك الله فيكم. الوغ شكرا لكم بزاف انكم معنا في اللايف ديال اليوم. نتمناو هاد التريات هادو يعجبوكم. تواصلوا معنا فمرحبا بكم بطبيعه الحال. الحاجه اللي غادي نوريكم دابا، الحاجه اللي غنوريكم دابا هي واحد لاباجور طويله.
ها هي. فاحنا حاطينها في الدخله ديال الشوروم، نتوما تقدروا تحطوها في الدخله ديال الصالون. اش من مدينه، لا لا حنا في مدينه فاس، ولكن توصيل المغرب كامل. الوغ ها هي هذه كامله، فالطول ديالها متر 40 وكامله بالنحاس. تبارك الله كلشي زوين، الله يبارك. لا امل بقيتي نعمل فيرونا. شكرا لك لاله امال، غبرتي علينا بزاف. لاله جميله شكرا لك، هذا من ذوقك، بارك الله فيك لاله. الوغ بالنسبه للاباجور، انا خليت لكم هنا البوجي ديالها، فيها 5 ديال البولات، فيها 4 ديال الدراوع، 1 2 3 4، وفيها بوله كتكون الوسط. الوغ نقربها لكم باش تشوفوها. الوغ حتى هي كتكون كامله نحاس. هذاك الساق ديالها كامل كيكون نحاس، وهذاك السيبور ديالها الوغ زويون بزاف. نوريه لكم، غادي نوريه لكم واخا في الارض، غادي نهبط عنده حتى لعنده باش نوريه لكم. الوغ ها نتوما كيكون منقوش بواحد الشكل زويون، وهي كامله كتكون نحاس حتى كتجي الفوق. الوغ فيها متر 40 هكا كيف قلنا، فكتجي واقفه في الدخله ديال الصالون، تجي في الكولوار كان شويه كبير. تبارك الله به. رقم الهاتف مديحه، المديحه رقم الهاتف تلقاي لنا في الواتساب في الكومونتير 096 56 90 90، ولا لا غير كليكي على الليا، غير بركي على الليا وغيديك مباشره للواتساب. الوغ فبالنسبه للاباجور كيف قلت لكم فكتكون كامله نحاس بطبيعه الحال، حتى هي نفس النوع ديال النحاس، يعني ما غاديش تخسرش لكم. الثمن ديالها 4800 درهم. الوغ بالنسبه للناس اللي متبعينا فيعرفوا انها دابا هذه في بروموسيون، الوغ ما بقاش فيها ستوك، فكانت نورمالمون الثمن ديالها 5500 درهم، دابا الثمن ديالها 4800 درهم. وبطبيعه الحال التوصيل ديالها حتى هي فابور فيما كنتو في المغرب. لالا جميله صور لنا المحل كامل، تحياتي من العيون. مرحبا لالا جميله. الوغ انا غادي نوقف هنا ونوريكم الشوروم كامل بحال ما هكايا، وانتم ما عليكم الا تختاروا شنو الحاجه اللي نبغيو نوريكم غدا ان شاء الله في اللايف ديال غدا. فتبارك الله واعره حمقتني. لاله امينه تبارك الله عليك، شكرا لك بزاف. لاله نعيمه شكرا لك. لاله مديحه ها هو الرقم ديال الواتساب 096 56 90 90. اوكي سيادنا، الوغ مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف انكم باقيين معنا هنايا. فاحنا هذا هو الشوروم ديالنا، قاسمينه على 2 ديال لي بارتي. هنا عندنا كل ما هو بلدي، بحال الصواني، بحال الكيسان، بحال البرارد، بحال الفنايق. والجهه الاخرى عندنا كل ما هو عصري في الكريستال، في الديكوراسيون، في لي فاز، في لي كوب، في الطبوقه، لي كاغاف، لي سالاديير. اوكي فما عليكم الا تقول لنا شنو بغيتو، وحنايا طبيعه الحال معنا الا نوفروهم لكم باحسن جوده واحسن خدمه طبيعه الحال. طب الوغ لا جيهان، الوغ التخصص ديالنا الاولاني هو التريات ديال النحاس. انا نوريكم بلاف السقف ديالنا كيفاش داير بالتريات. ديكوراسيون ديال الكريستال كيف شفنا، لي بون بحال لي بونبونير، بحال الفراقات، بحال نوريكم هاد لي بونبونير هادو بحال هاد الشيء هذا. اوكي الفنايق مثلا، وعندنا الحوايج ديال الطبله بحال البرارد، بحال الكيسان، الفنايق. اوكي الوغ ما عليكم الا ديروا جيم لاباج ديكوراما اوفيسيال طبيعه الحال، وتفاعلوا هذاك سميتو، ديروا فواغ بروميير شاهد في الاول، وهكذا غتبقاو متبعينا. فكنديروا لي لايف من الاثنين حتى الجمعه، كل لايف كتكون فيه حاجه في شكل اللي غادي تشوفوها في شكل جديد. boîte chez une lustre حاجه سامبل بور لو صالون. لاله نعيمه، لاله مرحبا بك، معاك لا تواصلي معنا لاله في واتساب. اوكي سيادنا كيف قلت لكم فما عليكم الا ديروا جيم لاباج ديكوراما اوفيسيال. انا جيت، وهكذا غتبقاو تشوفوا لي لايف ديالنا كل نهار، كل من الاثنين حتى الجمعه مع السبعه ونص ديال العشيه، وتشوفوا اللايف اللي كيكون وسط النهار اللي كديروا اميمه ويسرى. الوغ تابعونا في فيسبوك ديكوراما اوفيسيال، في انستغرام ديكوراما اوفيسيال، وفي يوتيوب ديكوراما اوفيسيال. اللايف ان شاء الله غادي يبقى في لاباج فيسبوك وغادي يبقى في لاشين يوتيوب. شكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم، على الهضره ديالكم. بلا بكم نتوما حتى ما كناش غادي نكونوا، وبلا بكم ما غاديش نستمروا. شكرا لكم بزاف، في امان الله ورعايته. كان معكم عصام من ديكوراما، تبارك الله عليكم.